شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. معكم المهندس حماده مصطفى من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية. أقدم لكم اليوم مكنة 952 مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية ماركة المهندس منسي. المكنة الموجودة قدامي دي بتعبي من 5 جرام، هي مكنة بودر بتعبي من 5 جرام. الكيس اللي أنا شايفه قدامي كده بتديني في الأول بتديني كيس، ده كيس 3 سايد، كيس 3 سايد زي ما أنا شايفه قدامي كده، ده بيعبي بودر اللي هو قاتل الحشرات. المكنة اللي قدامي دي بتعبي البودر بجميع انواعه، النشا، الدقيق، البن، اي حاجه بودر. تمام. المكنه موجوده عندي هنا، المكنه بشغلها كده. كيس 3 سايد، مكنه تعبئه البودر مقدمه لكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه. المكنه شغاله عندي هنا في جزء الحلزون. جزء الحلزون ده اللي عن طريقه ان انا بتحكم في نزول المواد اللي موجوده عندي. ودي ضربات المكنه اللي عندي، مكنه 952 مقدمه لكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه. دي شاشه البي ال سي اللي موجوده عندي في المكنه، شاشه البي ال سي في الاول اهي اللي موجوده عندي في المكنه. مجرد ان انا بدخل عليها كده، دي القرايه البياناتي اللي موجوده عليها بره، السي دي، السي اللي موجوده ده، محرك السي اللي موجود قدامي ده بيديني مؤشر ان هي شغاله دلوقتي. لا، شغاله دلوقتي الكيس اللي نازل 5 جرام. لو انا عايز اعلي الكميه بعلي انا من ال 54 45 دي، بعلي طول ما انا بعلي من هنا بعلى بالكميه، او ان انا اقلل بنزل بالكميه معايا. ال ده طول الكيس وشغاله بالملي، يعني انا دلوقتي الكيس موجود عندي اللي هو شغاله 8 و6 من 10، انا شغاله كيس 8 سم و8 مللي، او 8 سم و5 مللي. الاس دي سرعه المكنه شغاله على 59 اهو، يعني بتديني 59 كيس في الدقيقه. وده التايمرين الاثنين اللي موجودين عندي، ده تايمر السخانات الفيرتيكال، وده تايمر السخانات الهوريزونتال، السخانات الرأسيه والسخانات الافقيه. ده الزرار الاخضر اللي موجود عندي ده زرار للستارت والستوب. مجرد ما اتك عليه كده المكنه وقفت، اتكن عليه تاني هيبدا يشغل لي المكنه. اتك عليه تاني، ده زرار الستارت والستوب عندي، ده زرار الباور الرئيسي موجود. ان انا اتك عنده كده وفصلت الكهرباء خالص عن المكنه، مجرد ان انا اشغله برجع اوصل الكهرباء تاني للمكنه. الزرار الاحمر ده زرار الامرجنسي، زرار الطارئ، لو في اي حاجه في المكنه عندي دلوقتي انا هشغلها دلوقتي المكنه. لو في اي حاجه في المكنه، سخانات او كيس بايظ او كيس هرم او في اي حاجه نازله من الكيس وانا عايز اشغل المكنه على طول، عايز اوقف المكنه، بمجرد ان انا بتك هنا الكيس بيقوم، المكنه بتقوم واقفه معايا على طول. مكنه سهله وبسيطه وصغيره زي ما انتم شايفين، تحط في اي مكان، في محل، في اي مكان، مش شرط المكان بتاعها، يعني مكانها صغير جدا، حجمها صغير. تشتغل على كهرباء البيت العاديه اللي هي 220، ادي الفيشه الموجوده عندي، كهرباء البيت العاديه 220 كهرباء عاديه. المكنه اهي شغاله عندي اهي، مكنه 952 مكنه تعبئه البودر بجميع انواع البودر، مقدمه لكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث.